والله مشكلة بصراحة، مشكلة إنه يشاخر هو، لا تقدرين تقولين له تعال نم معي نم معاي وبتحمل وهو ما عنده مشكلة. فأنت قدامك بالحالة هذه 3 حلول. الحل الأول إنك أنت تبقين زي كذا الوضع وخلاص، لا تقعد تفكرين بالموضوع كثير. أحيانا المشكلة لو همشناها هدت، ما يحتاج انه لا نفكر وابدا كل ليله وانا نقاش ولازم خلاص اخذ وضعية خلاص اتكيف بالوضع الحالي انا، وانا ببدا اتعود واحط لي روتين بيومي على اساس انه هو اذا بغى، اذا انا دخلت غرفتي جدول قراءة ولا مشاهدات ولا اي شيء تحطينه براسك، هواية رسم اي شيء تبدين تتعودين اذا انت ما انت موظفة على جو انك. هذا الحل الاول. الحل الثاني انك تتحملين وتجين تقولين له خلاص نم عندي حتى لو انت تشاخر، بس المشكله انه هذا لن يعدل. وبالحاله هذه انت ممكن ما تنمين زين ولا ترتاحين ورجع الغرفه، ولكن ما استفدتين ذاك. بس الشيء الثالث المهم انه الحل الثالث انك انت تجلسين معه بهدوء، تكلمين معه دائما شفتوا رايقه، اختار اللحظات الحلوه حبيبي. انا مره من ودي انك انت تجي عندي بالغرفه بليز. لا تقولي العالج واسكت، روحي جيبي الدكتور، روحي جيبي العلاج، روحي جيبي اي شيء اللي تقدرين توصلين له. شوف هذا الدكتور كويس، هذا العلاج يقولون كويس، هذه الطريقه كويسه، هذه ما ادري وش بعد، اشياء بسيطه سمبل جيبي. سهلي الموضوع، إنه نحتاجك ونبيك من تكلمي عن نفسك، لا تتكلمين عن علاقتنا. هذا مو بصحي، أنت ما أدري وش بعد تبدين تهاجميني. مو بس يعني إذا بغيتي شيء أنت وش اللي تبغيني أجي تكلمي عن نفسك بس. طيب، ضبط ما ضبط شوف الحل الأول برضه فكر فيه بطريقة يعني سيريسلي. وين أنت بهدمة بيتك ولا لا بتعابطين